هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه؟ أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه؟ هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه؟ أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه؟ الفائز حقا من صلى والخاسر من عنه تخلى. مت يا مبغض أحمد غلا قد صلينا اليوم عليه. الفائز حقا من صلى والخاسر من عنه تخلى. مت يا مبغض أحمد غلا قد صلينا اليوم عليه. شرح الرحمن له صدرا رفع المنان له ذكرا فهو أجل العالم قدرا يرنو النجم إلى نعلمه. شرح الرحمن له صدرا رفع المنان له ذكرا فهو أجل العالم قدرا يرنو النجم إلى نعلمه. أكرم بمقام محمود ولواء الحمد المعقود. أكرم بمقام محمود ولواء الحمد المعقود. وحباه بحوض مورود وهو شفيع الخلق لديه. كان رؤوفا كان حليما كان بأهل الأرض رحيما. كان رؤوفا كان حليما كان بأهل الأرض رحيما. يكرم مسكينا ويتيما يؤوي المضطهدين إليه. أسعدت الطفل دعامته طالت للراكب سجدته. أسعدت الطفل دعامته طالت للراكب سجدته. قام يصلي وحفيدته يحمي